يعني بشرفكم هذا مو مطي؟ بالله العلي العظيم. يعني هسه هذا حد، مع احترامي للمطي بالمناسبة.